السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما بخير. اول حاجة معانا قمح، النهاردة تسوعة وبكرة عاشورة، كل سنة وانتم طيبين. انا حطاه في مية وهسيبه يغلي على النار شوية واطفي عليه ونرجع نشوفه. انا حطيته في المية غلي على النار وطفيت عليه بعد كام غلوة، فبدأ معايا بعد ما طفيت عليه وغطيته بدأ يفشر معايا ويستوي بالطريقة دي. فانا الوقت رجعت حطيته تاني على النار عشان نشوف مع بعض هنعمل ايه. كل سنة وانتم طيبين والأمة الإسلامية بألف خير، وربنا يرفع عنا الغمة والبلاء عنا وعن العالمين. والنهاردة طبعا تسوعة وبكرة عاشورة، فلازم نعمل الحاجة الحلوة دي ونفرح أولادنا. أنا طبعا بعد ما استوت معايا نزلت عليها باللبن. دي نص كيلو من الغلة، حطيت عليها كيلو ونص لبن. ودي حتة قشطة اللي هي بتاعت وش اللبن، موجودة عندك دي فيها ومش موجودة. في علبة بتتباع في السوبر ماركت، علبة القشطة، او كيس كريم جانتيه بتجيبيه برضو بتعمليه بيعزز الطعم. هي الفكرة من ان انتي بتحطي قشطة او كريم جانتيه، هي بتعزز الطعم، بتخلي الطعم جميل جدا. لكن ممكن ما استعملش بكل ده. العاشورة باللبن وخلاص بتبقى طعمها جميل. كل سنة وانتوا طيبين. احنا النهاردة طبعا عند حماتي حبيبة قلبي، يا رب دايما مجمعانا وحسها في الدنيا، وبنعمل العاشورة عندها. فانا بقى هستنى لما القشطه تسيح. يبقى اول حاجه غلينا الغله بتاعتنا اللي هي العاشوره، وبدات ان هي تغلي. انا ما نقعتهاش ولا حاجه، انا بدات ان انا حطيتها بس غسلتها كويس جدا ونقيتها وغليت على النار. طفيت عليها سبتها تفشر وتستوي، رجعت حطيتها تاني على النار وحطيت لها اللبن. وضفت السكر حسب الرغبه، ضيفي السكر بتاعك حسب الرغبه زي ما بتحبي انتي واولادك. بعد ما غليت معايا ورجعنا تاني على النار، كانت فيها ميه. الميه دي فيها فوائد جميله جدا بتاعه القمح، فما تخلصتش منها. حطيت اللبن بتاعي عليها، فقلنا حطيت نص كيلو من الغلة عليها كيلو ونص لبن، وحطينا حتة القشطة، وحطينا السكر حسب الرغبة. وهنستنى بقى كده لما يغلي كده ومن الجناب، يبدأ ان اللبن يبتدي ان هو يغلي كده من الجناب. نحضر النشا بتاعتنا. انا معايا دي نص كوباية مية، عليهم معلقتين نشا مليانين، معلقتين نشا كبار من اللي انا ماسكاها دي، يكونوا كبار كده ومليانين. هقلب النشا كويس. وخلاص اهي القشطه قربت تسيح معانا. اول ما هتسيح وتبتدي ان هو يغلي كده من الجناب ويتكتك معانا، ننزل على طول بالنشا ونلفه على طول ونقدم العاشوره بتاعتنا. انا هقلب تاني النشا علشان خاطر بترقد تحت كده في الكوبايه. وخلاص اللبن معانا بدأ يغلي اهو. في المرحله دي بقى انا مظبطه السكر بتاعي والقشطه بتاعتي سيحت وكل حاجه تمام. بنزل بقى بالنشا، بنزل بالنشا بقى واحده واحده مع التقليب. بسم الله الرحمن الرحيم. فبنزل بقى كده سرسوب مع التقليب علشان خاطر ما تكلكعش معاكي، مع التقليب بقى كده المستمر لحد لما تلاقي القوام اللي انت عايزاه. بدأت بقى ان هي تغلي معايا كده بالنشا مع التقليب المستمر، بتحصلي على القوام اللي انت عايزاه. ما تخليهاش تخينه قوي علشان خاطر لما بتبرد معاكي في الاطباق بتبقى القوام بتاعها حلو. لو انت سبتيها بالمرحله دي وبدات ان انت تغرفيها بقى وتبرد خالص، بتبقى القوام بتاعها جميل، احسن ما تعمليها تقيله جدا. هنبدأ بقى نقلب العاشوره بتاعتنا
خلاص كده بيتهيألي ان قوامها كده بقى جميل، مش محتاجة ان هي خلاص يتحط لها نشا تاني. هنبدأ بقى نقدم العاشورة بتاعتنا، وبس هنضيف الفانيليا اخر حاجة بعد ما اطفي النار. انا دلوقتي طفيت النار خلاص، هضيف الفانيليا اخر حاجة بعد ما تقفلي النار على العاشورة او الرز بلبن. تضيف الفانيليا عشان تبقى ريحتها فيها كده وريحتها ما تروحش. الفانيليا اهي معايا خلاص، انا كده طفيت النار وضفت الفانيليا بتاعتي اخر حاجة، وهقلب بقى الفانيليا كويس، وهبدأ بقى اقدم العاشورة. خلاص حطينا الفانيليا والعاشورة ما خدتش اي وقت معانا، وهنبتدي بقى نقدم كده في الكاسات دي وفي الاطباق الصغيرة. خلاص بقى هكمل باقي الكمية ونرجع مع بعض. بعد ما اخلص الكمية نرجع مع بعض نشوفها بعد ما خلصتها، ونشوف عملت لنا قد ايه ال2 كيلو اللبن. ونزوق بقى، اللي عايز بقى بالزبيب واللي عايز بالقرفة واللي عايزها كده سادة معلهاش حاجة. العاشورة خلاص خلصتها وقدمتها بالشكل ده. حطيت زبيب وقرفة للي عايز زبيب وقرفة، واللي عايز قرفة بس، وحطيت سادة. يا رب فيديو النهاردة يكون عجبكم ويكون خفيف على قلبكم، وما تنسونيش بقى بلايك واشتراك وشير وفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل جديد. وكل سنة وانتم طيبين وسنة سعيدة عليكم، وربنا يحقق لكم اللي بتتمنوه، ودايما متجمعين مع حبايبكم وامهاتكم، وربنا يخلي لكم اولادكم، وربنا يخلي لنا ماما ونتجمع عندها يا رب دايما. وكل سنة وانتم طيبين، والسلام عليكم ورحمة الله.